السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في هذا الفيديو بنتعلم خطوات عمل الاركيتكتشر انيميشن أو الرسوم المتحركة المعمارية بطريقة بسيطة. بداية ممكن نقوم بعمل الانيميشن لعدة أفكار، ممكن يكون الدراسات تحليل الموقع السايت أناليسيس، أو تطوير الفكرة أو التصميم، أو تاخذ المشاهد في رحلة حوالين المبنى من المدخل الخارجي أو من الشارع وتنتقل فيه للأجزاء المختلفة للمبنى بغرض أنك تعرض التصاميم، توريه سيركوليشن، مواد التشطيبات، وأيضا ممكن نسوي الأنيميشن المراحل إنشاء المؤسسة أو المبنى. ففي أفكار وأغراض مختلفة لعمل الأنيميشن. بنحتاج نستخدم برنامجين. الأول بنستخرج منه الصور، وأنا هنا بوريك التطبيق في جوجل سكتش اب وأيضا في ريفت، بس هنا ما يفرق أي برنامج سويت فيه الموديل ممكن تستخدمه بنفس الفكرة. أما البرنامج الثاني اللي بنستخدمه لعمل الفيديو، وفي هذا الدرس أيضا بنشوف التطبيق في برنامجين، إما بريمير برو أو فوتوشوب. طولنا في المقدمة، خلونا ننتقل لسكتشب ونشوف كيف نستخرج منه الصور. اللي نبغى نسويه بسكتشب انه نبي ناخذ السينز بهذه الطريقة كأنه مراحل انشاء المبنى، كأنه الخطوات لما نرجع للشكل الأساسي الكامل، يعني نقسم المبنى لأجزاء. فاللي احنا بنسويه بنروح من السين نمبر 1 الأولى، ممكن يكون ما عندك لسه ولا سين، فاللي تبغى تستخدمه بنستخدم من الديفولت تري الستايلز والسين. لو الديفولت تري من هنا كامل ما هو موجود عندك، بتروح من قائمة ويندوز وديفولت تري، بدال هايد بيكون مكتوب عندك شو. وايضا لو ضغطت على شو وبعدها ممكن لو السكرين عندك صغيرة ممكن تضغط على هذا البن بحيث انها تجي كذا على جنب، وبعدها لما تجي عليها بس بالماوس تظهر لك. فممكن تسوي بن وانت بتشتغل عليها، لكن طول ما انت بتسوي موديلينج وما تحتاجها ممكن تسوي انبن. اما بالنسبة لباقي القوائم زي السينز والستايلز اللي بنستخدمهم، لو واحدة منهم ما هي موجودة نروح من نفس القائمة ويندوز ومن الديفولت تري ونحط عليها صح. مثلا اللي فوق ما هو موجود عندي اضغط عليه وبيطلع لي. لو في أي قائمة ما تحتاجها سكرها، ومتى ما تبغاها رح وطلعها بنفس الطريقة. فبنبدأ بالسينز. السينز عندنا هنا نبغى نوري المراحل، فاللي بنسويه إنه ندخل على الجروب. طبعا طول ما احنا مشتغلين في جروبس وكومبوننت بيكون الشغل علينا جدا سهل وسريع. فبنحدد مثلا على هذا الدرج كبداية وبنخليه بسي، فنبي نضغط كنترول وشيفت واي علشان يعكس السلكشن، واحنا هذا الجزء اللي نبغى نسوي له هايد. لو ما تتذكر الشورت كت، بعد ما تحدد عليها دخلت على الجروب حددت على اللي تبغاه، روح من قائمة edit. من اغلب الشغل بنسويه من هذه القائمة، وبعدها اختار invert selection بيعكس لك التحديد. بعدها هذا كله تبغى تسوي له هايد، فمن edit سوي هايد، اضغط على هايد، او ممكن نضغط على الرايت كليك وبرضه بيكون عندنا هايد. فاحنا هذا اول جزء عندنا، بعدها بنضغط على add scene من هذا البلس، فكذا صارت عندي السين الأولى. نرجع للموديل كامل وبعدها نحدد عليه، نضغط على ندخل على الجروب ونمسك أول جزئين، وبعدها نضيف أيضا بالكنترول إن نضفنا هذا الجزء. نضغط كنترول وشفت آي عكسنا السلكشن، ونروح من قائمة edit ونضغط على hide، فكذا بقت لي هذه الاليمنت. نطلع كذا ونضغط على اد سين، فسوت لي السين الثانيه، يعني هذه السين الاولى اللي هي 17 وهذه الثانيه. لو تبغى ترتب السين ممكن ترتبها من هنا بهذه الطريقه، او ممكن ترتبها من هنا، يعني تضغط عليها وتروح تقول له move to left او right فتكون تترتب لك. ونكمل باقي الخطوات بنفس الطريقة، يعني نروح للسين الثانية ندخل دبل كليك ونختار عليها، نضغط على كنترول ونحدد باقي الأجزاء. بعدها نعكس التحديد، خلاص حفظنا كنترول وشفت آي. وبعدها ممكن نضغط بالماوس نرجع نحدد تقريبا هذه الأجزاء اللي نبغاها، كنترول شيفت آي عشان يعكس التحديد. بعدها نضغط بالماوس ونكتب نختار على هايد، فكذا سوالي هايد الباقي الاليمنت. على طول نروح نسوي سين جديدة، وتقريبا هي الأسماء بتجي في الترتيب، يعني 1 2 3 ويكمل الأسماء. وبس هذه الطريقة باختصار. فكذا عندنا مثلا الدرج، بعدها هذه الأعمدة، وبعدها مثلا الفلور، وبنكمل باقي الخطوات كلها بنفس الطريقة. نحدد عليهم كلهم لأنه أنا خلاص جهزتهم، ونختار ديليت سين ما أحتاجهم ونضغط على يس. الآن لو نبغى نغير في الستايلز نروح من قائمة ستايلز. هنا في مجموعة من الستايلز اللي تقدر تختار منها. من هذه القائمة عندك الموديل، بعدها في ستايلز، كل واحدة يعني مجموعات مترتبة داخل فولدرز. لو تبغى تشوف أشكالهم
تجي من هنا وتختارها، تضغط عليها، أو ممكن وأنت في الستايلز تضغط دبل كليك وتفتح لك. يعني هي القوائم هذه هي نفسها الفولدرات اللي في ستايلز كاملة. بعدها في مجموعة من الستايلز ممكن تختار منها، وأيضا تقدر تسوي لها إديت، يعني مو شرط تختارها زي ما هي. لما تختار شكل ممكن تكون مقتنع فيه وأوكي تبغى تشتغل عليه، تروح لقائمة إديت، مثلا تبغى هذا الستايل أو هذا. بعدها تقدر تدخل على إديت وتغير باقي الأشياء. يعني لو جينا مثلا اخترنا على هذا الستايل، نروح الإديت علشان نغير. في هنا الإيدجز، في هنا مثلا الفيسز، الباك جراوند كولر، وبرضو هنا هذه مثلا لون سكاي، هل تبغاها بهذا اللون أو تبغاها مثلا لون ثاني أو تبغاها تكون أبيض. ونفس الشيء الجراوند، لو ما تبغى مثلا اللون للجراوند ممكن تضغط عليه وتخليه مثلا لونه أبيض تماما. ممكن تجي هنا للألوان وتخلي لونه أبيض لو تبغاه يكون مثلا أبيض. لو تحب تتعلم أكثر عن السكتش اب ستايلز ممكن ترجع للدرس السابع في سلسلة تعلم السكتش اب. حطيت لك رابط البلاي ليست كامل في الوصف. هي عبارة عن 9 دروس تعلمك كل الأساسيات المهمة في سكتش اب. أهم نقطة لازم تعرفها لما تشتغل على الستايلز في سكتشوب، لما تختار ستايل معين للسين وتبغى يكون ثابت لهذا السين لازم تسوي له أبديت. يعني إنه أنا الحين لو رحت لسين 2 ورجعت للسين 1 بتشوف إنه إحنا التغيير اللي سويناه ما تطبق على هذا السين. ليه؟ لأنه لازم نسوي أبديت. يعني مثلا نجي نختار على ستايل ثاني، مثلا هذا الستايل لو نبغى أوكي خلاص هذا الستايل اللي نبغى نشتغل عليه، من المهم إن نجي ونسوي أبديت. كيف نسوي أبديت؟ إما من نفس السين من هنا نضغط على الماوس رايت كليك ونختار أبديت، أو من نفس الثمنيل أو هذه الصورة نضغط على الماوس برضو رايت كليك ونختار أبديت، أو من هذه السهمين اللي هنا من هذه الآيكون نضغط عليها فيسوي لي أبديت. لما نسوي أبديت بتكون ثابتة. خلونا نسوي أبديت كمثال، يجيب لي هذه القائمة نقول له أبديت. فالحين لو رحت 2 أو 3 لما نرجع 1 بيكون موجود الستايل اللي احنا اخترناه. طيب بعد ما سوينا كذا الآن نرجع لنفس الستايل تقريبا هذا، نختار أبديت نرجعها زي ما كانت أبديت. الآن كيف نطلع الصور؟ باختصار الصور استخراجها جدا سهل من البرنامج. بنختار إكسبورت، فمن قائمة فايل نروح الإكسبورت وبعدها نختار إنه 2D، نختار المكان اللي نبغى نحفظها فيه ونسوي فولدر بس عشان يكون الشغل مرتب نسميه. وبعدها هنا نجي ونختار الفورمات اللي نبغى نسوي فيه الإكسبورت، هل نبغاها JPG أو غيرها مثلا من الفورمات. وبعدها نختار نسميه مثلا 1 2 عشان تكون الأسماء في تسلسلها بالتدريج مثلا 1. وفي هنا بعض الأوبشنز لو تحب تغير بهذه الدايمنشن وتضغط على إكسبورت. وبرضه نكمل باقي الصور بنفس الطريقة. نروح مثلا للسين نمبر 2 وبعدها نروح من فايل ونختار اكسبورت و2D جرافيك، بعدها نسميها مثلا 2. ومن الاوبشنز ايضا لو تبغى تغير شيء وتختار اكسبورت وتروح كذا تسوي الكل الصور لما تسوي لها كلها اكسبورت. أما لو قررت أنك تشتغل على ريفت أيضا الخطوات جدا بسيطة. في البداية لازم نتأكد من الكروب ريجن. الكروب ريجن بنلقاها بالشريط من هنا من تحت، أو نلقاها من البروبرتيز من تحت اكستند عندنا كروب فيو وكروب ريجن فيزبل. هذا الفيزبل هو اللي لما نضغط عليه بيكون اللاين باين لي ولا لا، ومن هنا أنه بيقص لي باقي الفيو بيخليها على قد الكروب ريجن ولا لا لما نضغط على أبلاي. فهذه الاختيارين هي نفسها هنا. ليه بقول لك عليها؟ لأنه أبغاك تنتبه أنه الكروب ريجن يكون تقريبا على حجم المبنى، لأنه لو كان كبير بزيادة مثلا وطلع لي وايت سبيس كبير ما راح يكون البرزنتيشن شكله كويس. فدائما احرص انك تتأكد ان الكروب ريجن يكون بالضبط على المقاس هذا. بعدها لما نبدأ نشتغل ممكن نبدأ نهتم أول شيء في البرزنتيشن. لو نبغى نشتغل على البرزنتيشن في كثير أشياء ممكن تعطينا لمسة جمالية في ريفت وتكون سريعة. أولها طبعا الشادو. من هنا نقدر نفعل الشادو أو نلغيه. طبعا أنت شايف الإفكت أحسن بكثير بشكل الشادو. وفي أيضا من الجرافيك ديسبلاي أوبشن من هنا مجموعة من الستايلز اللي ممكن نغير ونشوف الفرق. مثلا هنا في رياليستيك بيكون شوي ثقيل لأنه بيطلع لي الألوان والماتيريالز المستخدمة. وفيه من هنا شيدد ممكن نخليه شيدد أو هيدن لاين. ففي مجموعة من الستايلز طبعا بحسب أنت يعني إيش تحب تشتغل عليه. وممكن أيضا من الفيجوال ستايلز ندخل على الجرافيك ديسبلاي أوبشن. هذه القائمة ممكن أيضا تدخلها من هنا من البروبرتيز، تروح جرافيك ديسبلاي أوبشن وتضغط على إيديت بتيجي نفس القائمة. من المهم أنك تكون تعرف من وين تجيب القوائم من كذا مكان، بيكون أسهل لك في العمل.
المهم من هنا عندنا مثلا الستايلز، هي نفسها اللستة اللي كانت عندنا تحت، تغير من هنا الستايلز، وكل ستايل في بعض القوائم ما تشتغل إلا معاه، يعني زي الرياليستيك لو جينا هنا بتكون ما هو فعالة مع الشيدد، لكن لو غيرنا الرياليستيك مثلا بتكون عادي اشتغلت معانا. وأيضا مثلا السكتشي لاين لو غيرنا للهيدن لاين بتكون شغالة معانا. ففي على حسب الستايل اللي بتختاره بتكون القوائم، بعض القوائم غير فعالة معاه. في هنا عندنا الشادو، ممكن نضغط عليها نشيل مثلا هذا الاختيار. قبل لا نطلع من القائمة تماما ممكن نضغط على أبلاي، بحيث انه قبل لا نضغط على اوكي نكون متأكدين من هذا القرار، واسهل لنا بدال ما نروح باك اند فورث يعني على نفس القائمة. فنضغط على أبلاي نشوف يعجبنا او لا. فمثلا في افضل، في هنا ايضا اللايتنج ممكن نخفف الشادو او نزيد الشادو ونشوف الأثر مثلا من هنا عليه. مثلا بهذه الطريقة نزيد الصن، نزيد اللايت. في هنا الباك جراوند ممكن نغير مثلا ايمج، نجيب ايمج من عندنا مثلا صورة باك جراوند. في هنا gradient color لو ضغطنا على ابلاي بيكون في الوان، وايضا في سكاي ممكن نضغط على ابلاي. يعني في من هنا مجموعة من الاختيارات للبرزنتيشن ممكن نجربها، بتغير لك كثير في البرزنتيشن. بعد ما نخلص بنبدأ نسوي نفس ما سوينا بالضبط في سكتش اب بطريقة سهلة، اننا نحدد على الاشياء اللي نبغى هتكون في اول فيو لما نحدد عليها. وايضا ممكن في التحديد لو كان اسهل اننا نحدد من فيو ثانية ونرجع لنفس الفيو. يعني ممكن ندخل على البلان ونحدد من هنا لو كان اسهل علينا التحديد من البلان، وبعدها نرجع لل 3D بيكون اوريدي متسوى لها سيلكت، نرجع نحدد عليها. ممكن نضيف بهذا الشكل، وطبعا ممكن نستخدم الكنترول والشفت نفس ما تعلمنا في الدرس اللي فات بطرق التحديد، ونضيف على اي element نبغاها. لما نحدد عليها نجي على هذه الكلاسز اللي هي temporary hide and isolate، ونختار isolate elements، فبكذا سوالي isolate لها. الامر اللي بعد كذا الخطوة الثانية انه بنسوي export لهذه الفيو. نروح من قائمة فايل وبعدها نروح export، ننزل من السهم الاسود ونختار image and animation، نضغط عليها ونختار image. من هنا من المهم جدا انه كل الصور نختار انها تكون زوم 100، او انه لو تبغى تخليها كلها فت خليها كلها بنفس السيتنجز عشان كلها تكون نفس الشيء. بعدها من هنا طبعا الكواليتي من الافضل انها تكون اعلى، ممكن 300 او 150. ومن هنا نغير المكان اللي بيحفظ فيه الصور عشان ما تكون في الدوكيومنتس، نحفظها بالمكان اللي نبغاه، ونسوي فايل وبعدها نسميها، لأنه نبغى نسميها مثلا ندخل هنا ونسميها 1 ونضغط على سيف. بعدها نضغط على اوكي، فبكذا بيحفظ لي اياها بهذا الملف. نضغط على اوكي. الخطوة اللي بعدها بنرجع نسوي ريست، نضغط على نفس الجلاس ايكون ونختار ريست temporary hide and isolate، بيرجع لي المود الكامل. عشان ما ارجع احدد نفس اللي انا حددته في البداية نضغط على الماوس رايت كليك ونختار select previous، فبيختار لي اخر selection. علشان ما اغير الفيو ممكن نستعين باي فيو ثانية ان نسوي select، او نسوي select بهذه الطريقة كنترول. لو ما نبغى نحرك هذا 3D ونبغاها تطلع الصورة زي ما هي بالضبط من هذا الفيو، نروح مثلا ل 3D ثاني ونختار مثلا هذا الكولم لأنه نبغاه معاه في كنترول. الآن لما نروح هنا بيكون متسواله سيلكت. بعدها نفس الشيء بنضغط على علامة الايكون ونختار اللي هي الكلاس ايكون ونختار ايسوليت element، فسوالي ايسوليت. عادي ممكن نضغط كذا ونروح من فايل ونروح اكسبورت، بعدها ننزل على تحت نختار نفس الشيء image ونختار من هنا. هو سوالي الملف بس بيسمي لي اياه بنفس اسم الفايل اللي موجود، فاحنا نبغى نسميها 2 ونضغط على سيف، ونتأكد بس انه الاعدادات اللي اخترناها هي نفسها ونضغط على اوكي، ونكمل بنفس الطريقة. نرجع ونختار ريست وبعدها نضغط على الماوس رايت كليك ونختار select previous ونختار مثلا هذا الفلور. ممكن نختار من 3D ثاني بحيث انه السلكشن يكون بالنسبة لنا اسهل، ونكمل كل الخطوات لما نسوي export لكل الصور بالتدريج. انا اخترت اني اكمل في سكتشب وطلعت الصور بالترتيب اللي ابغاه في السيكونس الصحيحة. وايضا ممكن تستخدم الدايجرامز اللي تعلمنا كيف نسويها في ريفت اذا حبيت تسويها انيميشن. نفس الفكرة بتطبق نفس الخطوات. لو ما شفت هذه الفيديوهات حطيت لك الروابط في الوصف.
لو تحب تشتغل في بريمير برو كمل معي هذا الفيديو، حتى لو ما قد فتحت البرنامج راح أوريك الخطوات بالتفصيل، ولو عندك أي سؤال ممكن تترك لي إياه في التعليقات وبرجعلك. أما لو تحب تكمل في الفوتوشوب اضغط على هذا الفيديو اللي ظاهر لك في الشاشة، وأيضا حطيت لك الرابط في الوصف، بتكون تقدر تسوي أنيميشن في الفوتوشوب وأيضا تستخدم الأوديو أو الساوند إفكت. جدا الخطوات بسيطة. لو قررت تكمل في بريمير برو على فكرة هو أسهل بكثير مما تتصور. نبدأ نيو بروجكت، إما إنه نروح لقائمة فايل ونختار نيو وبروجكت، أو إنه من هنا على طول نختار نيو بروجكت. عندنا بهذه الويندو أهم شيء أول خانتين، الأولى النيم الاسم، نسميه الاسم اللي نبغاه، بعدها اللوكيشن نحفظه بمكان، نضغط على براوز ونختار الملف اللي نبغى يحفظ فيه ملف البريمير. من المهم إنه نحفظ الصور، الميوزك، الساوند إفكت، الجفس، أي شيء بنستخدمه في المشروع نحفظه كله بنفس الملف بحيث إنه ما نفقد أي فايلات. فنضغط براوز ونختار الملف. لما نختار الملف نضغط على select folder ونضغط بعدها على OK. بيفتح معانا بهذا الشكل. المهم نكون في الإديتنج. لو كان يختلف عندك هذا الويندو أو تختلف الأماكنها، ممكن نروح من قائمة ويندو وبعدها نروح الورك سبيس وننزل من تحت نروح reset to saved layout. من هنا نرجع زي ما كان أول ما فتحنا البرنامج. ولو تسكر عندك أي قائمة بالغلط بكل سهولة نروح لقائمة ويندوز ونطلعها من هنا. هي هذه كل القوائم اللي موجودة في البرنامج. ممتاز. الآن نبغى نبدأ ندخل الصور في ثلاث طرق تقريبا إن نسوي import. إما نجي من البروجكت بن من هنا نضغط دبل كليك ونختار الصور images نحددها كلها ونضغط على open، أو إنه نضغط على control I اختصار الامبورت، ونفس الشيء نضغط الايمجز ونختارها ونضغط open، أو لو نسيت الاختصار من فايل ونختار import ونختار نفس الملف ونسحب الصور. والطريقة الأخيرة ممكن نسوي دراج للملف كامل. لو عندي هذا الملف نسحبه كذا بيتحمل عندي مباشرة. ندخل على الملف ممكن يجي كلست بهذه الطريقة أو تجي كذا، ومن هنا نقدر نشوف في عدة اختيارات. لو نبغى ندخل على الصور نضغط دبل كليك على الفايل وممكن نشوف الصور نكبرها نصغرها بحيث أن نشوفها بطريقة أوضح. نبغى نرجع للملف نفسه نرجع من هنا. فهي هذه كل الصور. الآن بنحدد على كل الصور كنترول وبعدها نسحبها للتايم لاين. نختار الأولى الصورة الأولى والأخيرة ونسحبها كاملة على المكان اللي مكتوب عليه تايم لاين. اسحبها كذا. بكذا ترتبت لي الصور. لو فتحناه بس الانيميشن طويل، يعني الانتقال من صورة لصورة تقريبا كل صورة الديفولت يكون لها 5 seconds. لو نبغى نقلل المدة بكل سهولة نحدد عليهم كلهم، بعدها نضغط على الماوس رايت كليك ونختار speed وديوريشن، ومن هنا نحدد المدة. اما ان نحرك كذا بالسلايدر بحيث انه نقلل، او نكتب العدد مباشرة، يعني نجي مثلا نكتب هنا 2 بحيث انها تكون بس ثانيتين، او ممكن 3 ونضغط على اوكي. بينهم صار في سبيس بس يعني نروح للمكان الفاضي ونضغط على ديليت بحيث انها تكون قريبة لبعض. وزي ما احنا ملاحظين ترتيب الصور صار عندي صح. من هنا لو نبغى نسوي زوم ان او اوت نستخدم اما سلايدر او الاختصارات زوم ان واوت بالبلس والماينس على الكيبورد. فكذا يكون اسهل لي انه ندخل ونضغط على ديليت او اللي هو الباك سبيس بين الصور بحيث انه يحذف لي هذه الفراغات. الصور الآن صارت مرتبة تقريبا لأنه الفايل عندي مترتب بالأسماء، لكن لو كانت عندك الصور ما هي مرتبة لأنك ما سميتها قبل لا تدخلها عادي بكل سهولة تسوي دراج مثلا كذا على فوق، تسحب الصورة هذه هنا، تسحب الصورة هذه فوق وترتبها. بسوي كنترول زد لأنها كانت عندي بالأصل مرتبة. نضيف الديفولت ترانزيشن بين الصور بحيث إنه ما ينتقل لي كذا عادي. ممكن نسحب الصورة هذه للأخير نسوي ديليت لهذا المكان بحيث إنه نبدأ كذا الآخر 3D. ممكن نضيف لو نبغى نضيف ترانزيشن بين الصور نحدد على كل الصور، بعدها نضغط على الكيبورد كنترول دي، هذا اختصار الترانزيشن اللي يكون بين الفيديوز أو الصور، فبحيث إنه يكون لي ترانزيشن باين لي كذا. ممكن يكون الفايل ثقيل وهنا زي ما احنا شايفين في خط أصفر، فلو نبغى نسوي رندر داخل البريمير نروح من سيكونس وبعدها نختار رندر ان اند اوت. بسرعة بيسوي لي رندر لأنه ما عندنا إلا بس صور.
وهذه النتيجة بيشتغل لي كذا، يكون سموث أكثر وباين لي بالضبط نفس ما نسوي له إكسبورت. بس هو لسه احنا ما سوينا له إكسبورت، مجرد إننا سوينا رندر داخل البرنامج. بعدها لو نبغى نغير، لو ما عجبك هذا الترانزيشن وتبغى تضيف ترانزيشن ثاني، ممكن نروح من قائمة افكت من هنا، أو ممكن لو ما هي طالعة عندك نروح من ويندوز ونحط عليها صح، من هنا بتظهر لك في الفيديو ترانزيشنز، في مجموعة من الترانزيشن. ممكن كل اللي عليك تسويه إنك تسحب بين التو ايمجز. ممكن خلينا نسوي مثال، نرجع نسحب مثلا هذه الصورتين اللي هنا بس في الأخير، وبعدها نروح للإفكتس. طبعا أنت بتسوي ديليت، تختار وتحدد عليه وبعدها تسوي ديليت، وبعدها لو تبي تجرب ترانزيشن ثاني تسحبه بين الصورتين كذا. ولو ضغطت عليه ممكن برضو في مجموعة من الإعدادات من الإفكتس كنترول، من هنا تقدر تتحكم فيه يكون بكل سهولة. وطبعا تقدر تتحكم بهذا الويندوز بحيث إنك تشوف أوضح أو تحركها بسهولة عادي، يعني تخلي الورك سبيس يكون مريح بالنسبة لك. بس حبيت أوريكم هذا المثال عشان لو ما عجبك هذا الترانزيشن. وايضا عشان تكون الترانزيشن او الانتقالات اللي حطيناها سموث بين الصور، نخلي الفريم 30 فريم بير سكند. نسوي كذا باننا نروح من سيكونس وبعدها نروح لسيكونس سيتنج، قبلها نسوي سيلكت وبعدها سيكونس سيتنج، ونغير من هنا التايم بيس نخليها 30 فريم بير سكند ونضغط على اوكي. الحين لو شفنا بيكون طبعا رجع للخط الاصفر لانه احنا سوينا اكشن ثاني. ممكن عادي نرجع نسوي رندر، بس يكون الترانزيشن كذا سموث أكثر بين الصور. لو انت تبغى تضيف تكست ممكن تسوي كذا بسهولة، نروح للتي من هنا من التولز ونختارها، وبعدها نجي بالمكان اللي نبغى نكتب فيه التكست ونحط مثلا بيست أو نكتب التكست اللي نبغاه مباشرة. نروح نرجع للفي، نضغط على في أو نختار هذه التول سيلكت. بعدها ممكن نحركه بالمكان من هنا من المونيتور نفسه للمكان اللي نبغاه، وأيضا ممكن نتحكم فيه من هنا من عند الافكت كنترول، نوديه يمين يسار فوق تحت، نتحكم في السكيل. ولو فتحنا من هنا من التكست بيكون عندنا السيتنجز لنفس التكست، يعني الخط، البوزيشن، السكيل، فونت، السايز، فممكن نتحكم فيه. حتى الكلر من هنا، يعني لو نبغى نغيره مثلا الخط ثاني بولد، فممكن نختار هذا الخط ونكبر من هنا السكيل بحيث انه تكون الكلام اكبر. ومن هنا ممكن نغير اللون، نضغط على الفل ونختار اي لون نبغاه. وممكن نستخدم هذه التول لو نبغى ناخذ اي لون من الصورة نفسها، فممكن نستخدمها كذا. لكن ممكن نخلي ايضا باللون الابيض، نسوي كانسل، نضغط على سكيب، نضغط على كانسل ونرجع زي ما كان للون الابيض. وممكن ايضا نكبر التكست شوي. التكست صار بين هذه الصور، يعني بس لهذه الصورتين. لو نبغى نزود مكان التكست نسحبه من البداية للنهاية، فكذا بيظهر لي بكل الانيميشن. وممكن ايضا لو تبغى كلام مختلف مثلا تكتب الستيجز، تخلي هذا مثلا التكست لين هنا وبعدها تروح تكست وتكتب مرة ثانية وتخليه فوق الصورة الثانية، يعني لو كان في كلام مختلف او تبغى تشرح اشياء معينة. لكن بنسحبه هذا الدرس على كل الانيميشن بحيث انه يكون نفس التكست. نشغل ونشوف كيف شكله مع الانيميشن. طبعا شوي في ما هو واضح مرة بسبب انه يحتاج اننا نسوي رندر. بس قبل لا نسوي رندر ممكن نسوي زوم ان شوي على الصور، لانه المكان الاخضر كبير والمبنى اصغر، فنسوي زوم. ممكن نحدد بس واحدة من الصور وبعدها نسوي زوم ان عليها. ممكن نختار الصورة، بعدها نروح من الافكتس كنترول وبعدها فيه من هنا من سكيل نزود السكيل، ممكن 120 ونضغط على انتر. فممكن يكون هنا ما هو باين لانه اصلا صغير، او ممكن 125. بعدها نحدد على نفس اللي سوينا لها الافكت، نفس الصورة اللي سوينا لها الافكت، ونضغط بالماوس رايت كليك ونختار كوبي، بحيث انه ما نبغى نمسك كل صورة وبعدها نروح نسوي لها سكيل. فبعد ما سوينا كوبي نضغط على الماوس رايت كليك ونختار بيست، بس نحددهم كلهم، نحدد كل الصور الباقية ونختار بيست attributes. فبكذا نختار الاشياء اللي نبغى نسوي لها بيست، نضغط على اوكي. فالآن ممكن نرجع نسوي رندر عشان يكون باين لنا.
فبيشتغل لي كذا بطريقة جدا سموث وبيكون زومد، بحيث انه يكون المبنى باين لي في النص مو المكان الاخضر، او اذا كان اي لون ثاني او ابيض يكون اخذ اغلب المكان. بعدها لو نبغى نضيف ساوند افكت او ميوزك نقدر نسوي كذا، نرجع للبروجكت بن من نفس الفايل، نضغط من هنا بحيث ان نرجع لها، بعدها نضغط دبل كليك او نسوي دراج. ممكن نسوي دبل كليك بحيث ان نسوي طريقة ثانية نسوي فيها import. نختار الملف اللي نبغاه، نضغط على open. بعد ما يتحمل من عندنا، طبعا احنا هنا شايفين انه التراكس اللي فوق اسمها هنا تراكس، اللي هي هذه الخطوط للفيديو مكتوب عليها V، واللي تحت للأوديو مكتوب عليها حرف ال A. فنسحبه للتراك الصح، يعني حتى لو جيت حاولت تحطه بالفيديو ما راح يسمح لك، فنحطه على أول تراك. طبعا زي ما تعلمنا ممكن نسوي زوم ان and اوت. بعدها لو نبغى نسوي له كروب ممكن نجي هنا ونسوي له كروب، او انه نسحبه بس كذا من الاخير لين يجي للنهاية. لو ما بان معاك هذا الخط انك تسوي له سكيل بهذه الطريقة او انك تسوي له دراج، ممكن تختار هذه الايكون ما تكون متفاعلة اللي هي سناب، لو ضغطناها بتكون كذا تجي معانا على نهاية الفيديو. فكذا سوينا له كروب للنهاية. لو نبغى نضيف ايضا ساوند افكت، يعني هنا مثلا لو جينا وشغلنا، بس دقيقة اكسر الصوت، يكون ينتهي فجأة، نختار على الأوديو نضغط على في النهاية، وبعدها نضغط في الماوس رايت كليك ونختار Apply Default Transition. فكذا لو شغلنا بيكون الصوت ما ينتهي فجأة، يعني بيكون في كذا فيد اوت وهو طالع، فكذا يكون الصوت برضو أفضل، والترانزيشن للصوت أفضل. وأيضا لو تبغى ترانزيشن زيادة بنروح نفس الشيء للإفكت ونشوف الأوديو ترانزيشن، وفي من هنا مجموعة من الترانزيشنز. فكذا بقى لنا آخر خطوة أننا نسوي إكسبورت لهذا الملف. الإكسبورت خطوة جدا بسيطة، ممكن نضغط على الكيبورد كنترول M، هذا الاختصار وإحنا على التايم لاين، أو أنه نروح من قائمة فايل ونختار إكسبورت ونختار الميديا أول اختيار. طبعا وإذا نسيت الشورت كت دايم بتلقاها هنا جنب الأوامر. بالنسبة للفورمات نختار ال H264، طبعا هو مختارها لي هنا، بس لو ما اختارها لك يعني اوتوماتيك اختارها من هنا، لأن هذا الفورمات سريع في الرندر وبنفس الوقت الكواليتي عالية، فممكن نخليها نفس ما هي. بعدها البريسيت أيضا ممكن لو تبغى حجم معين ممكن تسويها من هنا، بس نخليها ماتش سورس، ونتأكد إنه محطوط صح على الإكسبورت فيديو والإكسبورت أوديو لو نبغى الفيديو بنفس الوقت الأوديو معاه. وهنا نحط صح على يوز ماكسيمم ريندر كواليتي بحيث إنه يكون الكواليتي عندنا عالية. بكل سهولة نضغط على إكسبورت بعدها، بس قبلها في هنا الأوتبوت نيم محطوط عندي 15، ممكن نضغط عليه ونسميه الاسم الفايل اللي نبغاه بالمكان الصح، نضغط عليها بس هو زي لينك نبغى نحفظه هنا، بعدها نضغط على سيف وبعدها نضغط على اكسبورت. وكذا أكون خلصت للإكسبورت. لو عجبك البريمير برو وحاب تتعلمه بطريقة أعمق، في فيديو تقريبا مدته 40 دقيقة تقدر تتعلم منه كل الأساسيات، حطيت لك إياه في الرابط وأيضا الآن ظاهر لك على الشاشة. ولهنا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو، أتمنى يكون واضح بسيط وسهل. لو تهمك مواضيع في هذا المجال لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعل الجرس، وبكل تأكيد بقدر دعمك لو ضغطت على اللايك وتشارك الفيديو مع أصحابك أو زملائك في العمل. لو وقفت معك أي خطوة وما قدرت تسويها اكتب لي في التعليقات. أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة وأتمنى لك كل التوفيق، في أمان الله.